صباح الخير أحبائي وأعزائي قناتكم قناة الملكة والأمير. أنا كنت بنزل فيديوهات اللي بتثير الجدل والنقاش، والناس بتفتكر إن أنا بكذب عليهم. أنا بجيب من مواقع حاجات وربما تكون حقيقية وغير حقيقية، لكن ده لو هيزعلكم مفيش داعي للكلام دوت خالص خالص، وهجيب لكم تكون أخبار حقيقية يقينية يكون متأكد فيها بنسبة كبيرة تزيد عن 70%. عندنا بعض الأخبار: بيان عاجل من رئاسة الجمهورية للشعب المصري. ماذا قال؟ قال السفير بسام راضي المتحدث باسم رئاسة الجمهورية أن مصر لديها 3.6 مليون طن كيلوغرام تخزيني من القمح، بالإضافة إلى توفر كل عوامل الحفاظ عليه من تهوية والحفاظ عليه من القوارض والاتصال بين الصوامع وبعضها البعض إلكتروني. وأضاف بسام راضي خلال مداخلة هاتفية له ببرنامج الحكاية إن كل هذا تم خلال ال7 سنوات الماضية، مما خفف من آثار أزمة حرب روسيا في أوكرانيا على مصر. طيب، حرب روسيا في أوكرانيا على مصر، مشيرا لأن مصر بذلت مجهودا كبيرا في إنتاج والتوسع في زراعة القمح بشكل أفقي، كما عملت على زيادة إنتاج الفدان ليصل إلى 20 أرداب قمح في الفدان. وفيما يخص محصول الأرز، فمصر لديها إنتاج ذاتي وكبير من الأرز، بالإضافة إلى أن السكر لدينا منه مخزون كبير واستراتيجي، مشيرا إلى أن الرئيس عبد الفتاح السيسي وجه برسالة طمأنينة للشعب المصري. طالع خبر آخر: بعد تكفل الدولة بعلاج سمير صبري، تحياتي للرئيس السيسي. أعرب الفنان سمير صبري عن سعادته لتواصل الرئاسة المصرية معه وتكفل الدولة بعلاجه، قائلا: الدولة المصرية تحركت وشعرت إن ال60 سنة اللي قدمتهم للفن والإعلام ما راحتش هدر، شكرا. ووجه صبري خلال اتصال هاتفي برنامج مساء السبت التحية للرئيس عبد الفتاح السيسي، قائلا: تحياتي وقبلاتي للرئيس، وشكرا انه رجع مصر للمصريين وافريقيا، وانه بيخلي باله من الناس ومن حد زيي، مضيفا: ادعوا لي ولما اخف هجيلكم، وشكرا على كل زملائي الفنانين، وخليكم مع الرئيس السيسي لانه الوحيد اللي يقدر ينقذ مصر. وقدم الدكتور اشرف زكي نقيب المهنة التمثيلية خالص الشكر والتقدير للرئيس عبد الفتاح السيسي بعد اصداره توجيها بعلاج الفنان سمير صبري. وقال زكي خلال مداخلة هاتفية مع الإعلامية عزة مصطفى برنامج صالة التحرير المذيع على قناة صدى البلد أن الرئيس عبد الفتاح السيسي أول رئيس يهتم بالفنان المصري ومتابعة حالتهم الصحية مع توفير معاش لهم، كما قام بزيارة عدد كبير من الفنانين خلال مرضهم. وهذا منقول من أخبار اليوم. رئاسة الجمهورية بتقول رئاسة الوزراء: مستحيل أن نرسل طائرات لإجلاء المصريين في أوكرانيا. يا ترى إيه السبب؟ قال السفير نادر سعد المتحدث باسم مجلس الوزراء تعليقا على إجلاء الطلاب المصريين من المدن الأوكرانية بعد الغزو الروسي لها أن مجلس الوزراء لديه غرفة أزمات دائمة وتتعامل مع كل الأزمات الطارئة، وحاليا تتعامل مع الأزمة الروسية الأوكرانية وتقدم تقاريرها لرئيس الحكومة. وأوضح نادر سعد في مداخلة هاتفية خلال برنامج كلمة أخيرة التي تقدمه الإعلامية لميس الحديد على شاشة أون أن تلك التقارير تتعلق بكل الجوانب التي تؤثر بها الأزمة على مصر، وفي طليعة المصريين في أوكرانيا، وفي مقدمتهم الطلاب في الجامعات الأوكرانية. وحول العالقين من الطلبة هناك قال: الغرفة تتابع المصريين الموجودين في أوكرانيا، خاصة الطلبة باعتبارهم الفئة الأكثر طلبا للخروج من أوكرانيا في الوقت الحالي، بالإضافة إلى القمح وكيف ستؤمن مصر احتياجاتها منه، فضلا عن أسعار البترول العالمية وتأثير ذلك على الموازنة المصرية. وأشار إلى أن الأزمة متشعبة بها العديد من الجوانب، قائلا: الأزمة متشعبة ونتمنى أن نجتازها بأقل الخسائر. وحول أعداد المصريين في أوكرانيا وخطة الإجلاء قال: التعامل حاليا خلال السفارة المصرية في أوكرانيا تنشر نصائح وإرشادات على رأس الساعة للمصريين، وهناك حيث أن الإرشادات في أوكرانيا للمصريين تختلف بالنسبة للمقيمين في الشرق والجنوب والوسط، مقارنة بالغرب، حيث أن الأولى هي الأكثر صعوبة، حيث أن الطرق بها غير آمنة، مقارنة بالغرب الذين بإمكانهم الانتقال إلى بولندا أو رومانيا وسلوفاكيا. وأكد أن كل من يرغب في الانتقال لتلك الدول الثلاث عليه الاتصال مباشرة بالسفارة المصرية في كييف، حيث تسهل مهمة الدخول له، خاصة وأن تلك الدول تمنح النازحين تأشيرة مؤقتة مدتها 15 يوم، وخلالها يكون الطالب تمكن من إيجاد طائرة للعودة إلى مصر. وشدد على أن كل الطلاب اللاجئين بتلك الدول
وخلال مدة التأشيرة المؤقتة عليهم الإسراع بالتنسيق مع سفارتنا بها لشراء تذكرة العودة لمصر. وحول وجود خطة إجلاء في ضوء إغلاق المجال الجوي، قال لابد من التفرقة بين أمرين، بين ما نتمناه وهو أن يعود هؤلاء الطلاب اليوم قبل غد. لكن السؤال، هل يمكن الإجلاء عبر إرسال الطائرات؟ الإجابة هذا مستحيل بالوضع الحالي، حيث أن الأجواء الأوكرانية مغلقة لأنها دولة في حالة حرب، ومن المستحيل مجرد التفكير في ذلك التوقيت سواء من مصر أو غيرها من الدول. وكشف أن نسبة الطلاب المصريين مقارنة بالجالية الأجنبية في أوكرانيا من الطلاب تبلغ 4%. فوفقا لإحصائيات الجامعات الأوكرانية هناك 80,000 دارس من الأجانب، أكبرهم من الهند، وهي تقوم بنفس ما تقوم به مصر في التعامل مع الأزمة عبر الثلاثة دول الحدودية. وهذا ما نقلناه من أخبار اليوم. الفنانة جالة فهمي توفاها الله. جالة فهمي لم يحضر جنازتها غير هؤلاء، برغم أن حضر في فرحها 100 فنان. شيعت منذ قليل جنازة الفنانة جالة فهمي من مسجد مصطفى محمود بمنطقة المهندسين التي رحلت عن دنيانا قبل أن تكمل عامها 60، تاركة المجال الفني منذ ما يقرب من 20 سنة دون تحديد سبب الاعتزال والإخفاء وتشييع جثمان جالة فهمي. جالة فهمي التي ابتعدت عن عالم الفن بعد أن كان اسمها وصورتها ملء السمع والأبصار، رحلت دون أن يشارك نجوم الفن والغناء في جنازتها، فلم يحضر سوى 5 أفراد، وهم زوجها السابق الموسيقار عمر خيرت، ونقيب الموسيقيين أشرف زكي، والفنانة دنيا سمير غانم، ومدحت صالح، وميرفت أمين، وأيمن عزب عضو مجلس النقابة. جالة فهمي حضر فرحها 100 شخص. جالة فهمي في نجوميتها كانت تخطب الأنظار، ففي شهر سبتمبر سنة 1980 نشرت مجلة الموعد اللبنانية التي توقفت عن الصدور تغطية خاصة عن حفل زفاف جالة فهمي الأول من كريم طارق زغيب، وهو الحفل الذي حضره أكثر من 100 فنان. وعنوان المجلة في ذلك الوقت 100 نجم في فرح بنت المخرج، كونها ابنة المخرج الراحل أشرف فهمي. حفل الزفاف كان مذيع سهرته الفنان حسين فهمي والفنانة ميرفت أمين. أما الحضور كان أبرزهم صالح سليم، طارق سليم، سعد الدين وهبة، إحسان عبد القدوس، أحمد رجب، سناء جميل، لويس جريس. أما من نجوم الفن نادية لطفي، نبيل عبيد، شهيرة نور الشريف، وبوسي، وفريد شوقي، ونيلي، ومحمود عبد العزيز، وهدى رمزي، وهالة فؤاد، وشقار، وإيمان، وأحمد مظهر، وفكري أباظة، وأحيا الفرح الفنانة الراحلة شادية، وعازب الأجور عمرو سليم. هي دي الدنيا، ملهاش غير اللي لو مؤاخذة يعني اللي ليه وساطة. ولما أبوها المخرج مات وهي بعدت عن كل الكلام دوت، ما بقاش في فخر ولا في أي حاجة إن حد يروح لحد. لكن أنا واثق إن الدنيا جميلة والدنيا حلوة، وإن شاء الله نكون في سعادة وفرح. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم مني كل الفرح والتقدير والسلام، ورب يكون معكم آمين. شكرا لكم، ولا تنسوا تعليقاتكم ولايكاتكم الجميلة.